السلام عليكم مشاهدين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. تمنيتكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحيحه جيدة نتوما وليداتكم وعائلتكم. اليوم غنبدا الفيديو ديالي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كما كتشوفوا غادي ندير هذا في الفران الدجاج. عندي الصدر ديال الدجاج ها هو كما كتشوفوا غادي نديرو في الفران. عندي البطاطا بيضة انا غسلتها مزيان، عندي الثومه، الملحة على حسب الذوق، عندي شوية ديال الخرقوم ملون، عندي الكركم اللي هو الزعفران حتى هو عود، عندي البزار معلقه صغيرة، معلقه كبيرة ديال سكينجبير، تحميره. انا عزلت لكم مع المبتدئات اللي بنيتات مازالين صغار وكيتعلموا، انا عزلت لكم القزبور، ها هو المعدنوس. دابا غادي نمشي نغسل المعدنوس، غادي نغسل القزبور، غنقطعو مزيان. عندي واحد الطحانه ديال القزبور ومعدنوس والثومه، وغادي ندير كلشي هادشي كما كتشوفوا غادي يتطحن مع الثومه وداكشي. وغادي ندير بطاطا دواوه مع ديك البيضة دغيا تبارك الله كطيب مع الصدر ديال الدجاج، وغادي نديروه في الفران على بركة الله. انا غادي نقطعو غادي نوريكم كلشي ان شاء الله. وغادي ندير دابا الفران يسخن، عندي غير الفران ديال الغاز غادي نديرو يسخن مزيان عاد نبدا نخدم هادشي ديالي. وانا كملت المقادير، ها وريتكم شوية بشوية. راه شديت مطيشه كبيرة، ها هي واحد مطيشه قطعتها بهاد الطريقة كما كتشوفوا، ها هي. قطعت مطيشه، قطعت بطاطا دواوه. هانتوما تشوفوا الحامض مصير، وعندي الحامض مصير ها هو. عندي هذا ديال عمنول هذا الحامض، شوفوا تبارك الله كي داير هو هذا الحامض. هانتوما شوفوا كيبان معسل تبارك الله. خلاص راني قلت لكم العطريه قلتها لكم. قزبر معدنوس والثومه انا طحنتهم فواحد الطحانه، كتخرج لي كما كتشوفوها نتوما، كتخرج لي هاد كما بغيتو، كتخرجوا رقيق ولا بحال دابا غليظ، الحجم اللي بغيتو كتبقى تصاوبوا لكم. عندي واحد كاس ديال الزيت البلدية صغير ها هو، عندي كاس ديال الرومية زيت المائدة، خلاص الملحة. انا دابا كلشي غادي نشدو غنجمعو غادي نوريه لكم. انا غادي نديرو في هاد الجبانيه عندي كبيرة ها هي. انا غنوريكم دابا كيفاش غادي نديرو، غادي ندير كلشي فيها على بركة الله. غادي ندير الدجاج، الحامض ومطيشه، غنخليهم حتى الاخر، غاديش نخلطهم مع هذا الخليط. كتشوفوها نتوما. ندير دابا العطريه، نتوما غادي ندير الملحة بحال كما قلت لكم على حسب الذوق. غادي ندير الزيت البلدية، زيت المائدة، نتوما غادي ندير دابا قزبر ومعدنوس على حسب التمور اللي بغيتو. دابا غادي ندير نكتفى غير بهذا الشيء هذا. غادي نبدا نخلط، غادي نخلط دابا هذا الشيء هذا مزيان بشوية بشوية، على حسب باش تخلط الملحة وتخلط العطريه مع الدجاج مع داكشي كامل. كما كتشوفوا ها الطاوه ديالي هنا وجدتها، ها هي باش غنستف فيها كلشي. وديك الساعات غادي نرجع لكم وغادي نوريكم كيفاش كلشي غنصوبوه بيناتنا بشوية بشوية. هانتوما والربيع راه كيبقى ليا ها هو. هانتوما الحامض راه ما درتوش، نخليه حتى الاخر هو مطيشه. هانتوما وتبارك الله انا ستفت الطاوه ديالي اللي هو الطبسيل ديال الفران، كل واحد شنو كيقول له. ها هو. هانتوما دابا هي بقات لينا هاد لاصوص من التحت، ها هي. دابا هادي غادي نشدها هكا، غنبقى كنصاوب بحال هكا. هانتوما غادي ندورها هكايا بالجنيبات كاملين. شوفوا تبارك الله غادي نخوي هاد لاصوص كاملة مع الجناب هكايا باش غادي تدخل. ها نتوما ها الحامض، ها الدجاج الصدر، ها نتوما ها مطيشه، باش حتى ديك المطيشه كتزيد تعاوننا باش كتطلق داك الماء ديالها، باش كيزيد يعاوننا باش كطيب البطاطا والدجاج. دغيا كيطيبوا في الفران، كيجيو تبارك الله زوينين. دابا غادي ندوز نصاوب شوية ديال الشلاضه، وعلى حسب كل واحد شنو بغا. هذه كافيه تبارك الله، ها نتوما راه كافيه، ها هي الكبار والصغار. نتوما عرفتوا بطاطا كلشي كيبغي بطاطا. ديك الساعات قصبه معدنوس اللي بغا كيزيد، وعزيزه عليه الشرموله كيزيد بحال دابا هكايا. دابا الفران راه سخن، دابا غادي ندير الطاوه ديالي اللي هو الطبسيل ديال الفران يطيب، وديك الساعة غنقدموه ان شاء الله. شوفوا ها نتوما انا خلطته مزيان صراحة، هلي خطينا يدينا، ما خلطتش بهادي، راه خلطت بيديا. هلي خطينا وهلي خطي لكم يديداتكم ويديداتنا. دابا انا غادي نستف كلشي، غادي نستفو في الطاوه. ها نتوما تبارك الله هادشي كولي خضر. المهم كما كتشوفوا ديروه للعشاء للغدا، راه كيجي رائع، كيجي تبارك الله غزال ما شاء الله. كما قلت لكم ها هو القصبة معدنوس مازال عندي. انا دابا غادي نصاوب كلشي، غادي نقطع الحامض، نقطعو بالطريقة اللي بغيت، حتى نتوما قطعوه بالطريقة اللي بغيتو. كما قلت لكم هاد الحامض عندي ديال العام الاول، شوفوا تبارك الله كي داير ديال العام الاول هذا تبارك الله الحامض. انا ما كنشريش الحامض انايا ديال الزنقة، هذا بدون مواد حافظه. شوفوا تبارك الله كي داير. هما انا دخلته للفران دابا، انتوما غير شعلت لكم العافية شوية من الفوق باش تشوفوا على حسب. راه عندي العافية من تحت راه بعيدة شوية. ودابا غادي نسدو عليه ونخليوه يطيب، غادي ننقص شوية العافية من الفوق ونخليه بعدا يطيب، بعدا كيطيب مزيان عاد ديك الساعات. شوفوا ها هي البطاطا ديالنا والصدر ديال الدجاج ها هو طاب. دابا غادي نحط معاكم ها هي شلاضه، ها هي. الا كان عندكم شي واحد ولا بغيتو تفرحوا براسكم، ها الميس اللي هي الذرة، الخس، مطيشه، تفاح، خيار. ها هي ميس اللي كنت صاوبت ديك المرة، ها هي هادي، ها هي كما كتشوفوا، ها هي تبارك الله جات غزاله. هانتوما كما كتشوفوا. ها نتوما شوفوا تبارك الله، ها نتوما كيجا. نقدموا لكم بالصحة والراحة، نتمنى ينال اعجابكم. شوفوا فليو ديالي ها هو كما كتشوفوا، ها هو نايض في الماء، ها نتوما غير في الماء، ها هو شوفوا تبارك الله كي داير خضر. ها نتوما بالصحة والراحة. ها نتوما غنوريكم راه طايب تبارك الله، راه طاب. شوفوا ها نتوما، ها نتوما شوفوا بطاطا ها هي، ها شوف ها نتوما مازال سخونة. هاد الدجاج ها هو شوفوا تبارك الله، ها نتوما كما كتشوفوا. ها نتوما الصدر ديال الدجاج ها هو، ها نتوما غادي نديروه هنا في الطبسيل. ها نتوما الا بغيتو بريستيج، وهو اصلا اللي بغى ياكلوه هكايا في الفران، هكايا ملي يجبدو من الفران بغى ياكلوه هكا، ياكلو كما كتشوفوا. ها نتوما دابا انا غادي نصاوب الطبسيل ديالي، غادي نستفو، غادي نوريه لكم كما كتشوفوا. كما قلت لكم كنتمنى ينال اعجابكم، بالصحة والراحة المشاهدين ديالي. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، ما تنساونيش من ال partage، وشكرا لكم بزاف بزاف داخل وخارج الوطن. هو كنقدموا لكم بالصحة والراحة المشاهدين ديالي كاملين.